اللهم صل على عين زين محمد قرب بعد بين محمد عين محمد شفت محمد اذن محمد رجل محمد عطف كتف مجد رسل لطف لسان محمد عنوان عزم بزم جزم رزم نظم محمد حسب نسب جذب كسب محمد فضل شرف محمد اہل طرف محمد ادائے کرد محمد شفاء مرد محمد لفظ حرف محمد عمل اصل محمد اصل وصل قطع محمد شفع فطر محمد روضت قبر محمد سمع بصر محمد اصر محمد ومد صلی علی محمد نطق فتق اتق رتق محمد صلی علی نسق وسق جسق محمد صلی علی عینین محمد صلی علی اذنین محمد صلی علی مرفقین محمد صلی علی کتفین محمد صلی علی ملاحت سماحت ولادت رسالت اقامت جراحت سیادت صدارت محمد صلی على محمد عدل محمد نزل محمد صل على فقر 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 ظهر عصر محمد صل على حنين بدر محمد صل على ملاحت محمد صل على صداقت رسالت قراءت محمد صل على محمد عينين محمد صل على قيل محمد وقال محمد يمين محمد وشمال محمد شفتين محمد نظمين وزرعين أمدين نظمين محمد كرمين محمد نجيم محمد رجلين محمد اللهم صل على محمد مع نظم محمد واسم رسم غسل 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 محمد نظم نظم اسم شفع بدر محمد حنين بدر محمد عشاء فجر محمد ظهر عصر محمد مد جزر محمد نزب بسم محمد جبين محمد متين محمد مكين محمد نزيم محمد امن وزمن محمد نصب وفقر محمد فكر وحذر محمد حذر نذر محمد اللهم صل على محمد وعلى